اهلا وسهلا كثير البنات، لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي نلقاكم بهذا الفيديو باحسن الاحوال وبصحه جيدة. نبداو كلامنا بالصلاة على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. يا البنات لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ فيديو شي جديد ونهار جديد. واخا هاد الفيديو البنات راه كنتصورها شحال هذا، والله كتاب اختي باش نحطو قبل ما ندير التغيير في الكوزينة. مادام انني ما صورت اليوم حتى شي حاجة قلت نحط لكم هذا. المهم عندي واجد غادي نحطو لكم. والله الا شوية عيانه، شفت فيا الريح. الله يشافيني ويشافي الجميع يا ربي. ما بغيتش البنات نغبر عليكم وصافي، بغيت بحال ما هكا نبقى نحط يوميا، راه حيت ملي كتبقاي تحطي يوميا كتبقاي محمسه باش تصوري فيديوهات. اما البنات الا ميلتي على القناة غير واحد اليوم ولا واحد 3 ايام صافي كيولي فيك واحد الخمول، ما كتبقايش صافي بحال كتولفي، ما كتبقاي قادرة كاع تصوري ديري تحطي بحال ما هكا شي فيديو. ماشي بحال كتبغي تحطي يوميا، كتبقى بعدا فيك هذيك الحماس ديال انك تنوضي وتصوري بحال ما هكا شي فيديو تحطيه، واخا يكون حتى واجد بحال ما كيكون عندك بعدا كتصيبي تحطي، ماشي بحال ما كتحطي حتى شي حاجة صافي كتولفي. ايوا ضروري والله البنات هاد اليوتيوب درناه بحال ما هكا. الصراحة راه ماشي الانسان كيديرو يعني باغي يصور وباغي يدير، ولكن راه كتجي عليك الظروف انك ديري بحال ما هكايا قناة وانك تصوري وتحطي فيديوهات لا وعلى وعسى يجيب لنا واخا غير شي مدخول واخا غير بسيط كتعاوني به على الوقت وعلى الزمان. هادشي اللي كاين البنات، يعني حتى شي واحد ما صابها كيف بغاها كيف ما كيقولوا، صافي هادشي اللي كاين والله البنات حتى شي واحد ما كيصيبها كيف بغاها. ايوا الحمد لله الانسان تكون عندك غير الصحة، الصحة راه هي اهم حاجة. الانسان الا كانت عنده صحيحته راه عنده كلشي. ايوا الله يصوب الجميع يا ربي، والله يوجد للجميع. هادشي اللي كاين. وشكرا بزاف البنات البنات الوفيات للقناة، كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف والله. الناس اللي حطيتهم ساكن كيقبلوا عليها وكيخلوا لي اللايكات ديالهم والكومونتيرات ديالهم اللي كيزيدوا يفرحوني ويحفزوني. صراحة كاين بعض الاخوات الله ييسر ليهم يا ربي، كندعى مع وحده بوحده وكنقول الله يسهل عليهم يا ربي كيف هما كيدعاو معايا، كيقول يلا يفك وحالتك على خير، الله يعطيك شي وقفه اللي تكون ساهله. شكرا لكم بزاف البنات، والله ييسر لكم كاملين ولكم بالمثل. والله اختكم صالحه ما غادي تنساكم ان شاء الله. نهار نكون ولاد البنات غادي كل وحده قرات لي شي commentaire غادي نحفظ الاسم ديالها وغادي ندعى معاها من القلب. والله البنات ندعى معاكم كاملين، الله يسهل على كل وحده. كاع كيخلي لي كومونتيرات زوينين فيما كنحط شي فيديو كيخلي لي كومونتيرات زوينين وكيدعاو معايا. والله ما ننساكم البنات وحق الله من الدعاء ما غاديش ننساكم. والله يسهل على كل وحده كيف ما قلت لكم، والله ييسر لكل وحده. هنا كما كتشوفوا، هنا كما قلت لكم هذا الفيديو كنت مصوراه شحال هذا قبل ما ندير تغيير في الكوزينة، ما نصبغ شحال من حاجة. المهم هنا كنت داك النهار كنت فيه بحال ما هكا هاد المجوره، كنت دائما كنسوسهم البنات كنقادهم، راكم عارفين ضروري. كنت انا كندير داك الو كنرش به وكنمسح مع كان فيه هاد اللوين ضروري خاصك تمسحوه، ومع كيطيح هذاك ديال المرطوب والغبره ضروري خاصك تمسحي يوميا، ولا نهار ونهار لا، ولا 3 ايام وتعاودي تمسحي. ما خاصكش تغبري واحد المدة على المسيح. ولا دابا واخا صبغت البنات شحال من حاجة وباقا خاصكم ضروري خاصك تمسحي، وشحال من حاجة تجمعي الكوزينة خاصك تجمعي الحقه وطريقه، وتبقى كل حاجة مسيتفه في بلاصتها باش نهار كتبغي تخملي كتجيك القضية ساهله، باش كتجي القضية ساهله في التخمال وكتبان لك كل حاجة في البلايصه ديالها. كتعاودي غير تغسليها وتمسحي وتقادي وكتعاودي ترجعيها للبلايصه ديال النيش، كتبقى الحاجة مقاده. ماشي بحال اختي كان كلشي مكركب وكلشي يعني كتلقاي كل حاجة في قونت كتمحني في نهار التخمال. والله الا كتمحني، واخا الصراحة دايرة ليا تماره في ديال في الكوهر بغيت نسوس الكوزينة. والله البنات واخا اش غادي نقول لكم، كلشي حكيتو كلشي قاديتو كلشي سستو. داز واحد النهار الصراحة هو اللي صعيب، يومين البنات، يومين دوزت في الكوزينة. والله النهار اللي كنسبق فيه الراجل الكوزينة داكشي ديال البلافوات الفوقانيين، اما بلاصة الفايونس البنات راه ما احتينوا بالله ان شاء الله ولا باش نزيق ندير الفايونسات ما. اما دوكا غير صبا غير مهم وغير نقينا بعدا خلاها شي داكشي اللي قدينا عليه وصافي. كنت غسلت المواعين ديال جات هما الاولين حيدتهم عليا، والغد عاد حكيت داكشي ديال الجيكس. حكيت هو نهار بوحدو تا هو عطيتو ليه. عاد في العشية رجعت كاع داك الشيء ومسحت ورجعت كل حاجة للبلايصه ديالها، حيدتهم عليا. بعدا الكوزينة عندي البنات صافي تقادات، يعني كل حاجة ولات تبارك الله نقية، وقاديت كل حاجة باش ان شاء الله ملي يدخل شهري البنات ما نكونش كنبغي أختي نتسارح في هذاك الشيء. ملي كيدخل شهري كنبغي أختي ناخذ راحتي، راكم عارفين مع الوليدة كتقول وكتولي عندك واحد كتولي النفسية عندك مديره، كتولي النفسية محطمه البنات، كتولي يعني كتفكري غير في الميلاد، كتفكري في بزاف ديال الحوايج. راكم عارفين اللي اسمها هاد المرحلة غادي تعذرني، ولكن الحمد لله ربي هي اللي كاينه. انا كنت كنتشارك معكم يعني كل حاجة بعد ما رجعتها للبلايصه ديالها. هنا كيبقاو قاعد يشوفوا كيفاش جات كل حاجة تشدت البلايصه ديالها. ايوا أختي الله يفكني ويفك كل وحده يا ربي حامله، الله يسهل عليها ويعطيها شي وقفه ساهله. وما تنسوش اختكم أختي من الدعاء، وحتى اختكم صالحه راه ما غاديش ننساكم. وعافاكم البنات انكم بعد ما كتفرجوا في الفيديو انكم تخليو لي واحد ال like وتشتركوا في القناة الا كنتم مازال ما اشتركتوش، باش تتعاونوا مع اختكم صالحه. اختكم صالحه محتاجه لكم بزاف بزاف باش توقفوا معايا في هذه المرحلة. والله يا البنات محتاجه لكم بزاف باش توقفوا معايا في هذه المرحلة. وشكرا لكم بزاف والله يحفظكم ليا. السلام عليكم، نتلاقاو في شي فيديو اخر.